مراد علمدار، ليش اجيت لإسرائيل؟ ما اجيت لإسرائيل، اجيت لفلسطين. أنا هاي إسرائيل ما بحبها. التجارة اللي بتجي منها مصاريها حرام. بدنا نعد اللي عم تعمله ضد دولة إسرائيل. عهد لبكرة يلي عم تعملوه انتو للشعب الفلسطيني ما بكفيكن عمركم كله لتعدوه. بصراحة أنا ما بعرف مين يلي وعدكم بهي الأرض، بس أنا بوعدكم تندفنوا فيها.